مهم اول حاجة قبل ما السلام عليكم غنقول لكم البنات، الله يجازيكم بخير، حاولوا انكم تبقاو تفاعلوا شي شوية غير ب les likes ديالكم وب les commentaires وهذا، وخليو ليا واحد abonné غير تشجيعا فضلا وليس امرا منكم. راه هادشي باش انا ما بقيتش كاع كنحط في القناة، القناة كتدير ليا وقت كبير وما كاينش تفاعل نهائيا، القناة حابسه تماما، يعني كنشوفها ما كتزيدش نهائيا مع الاسف. ماشي غير انا، كاين بنات بزاف اللي المحتوى ديالهم نقي بحال ديالي وما مع الاسف القنوات ديالهم ما كيتشافوش وما كيطلعوش. المهم نتمناو خير باذن الله، وشكرا لكم جميعا. السلام عليكم البنات، مساء الخير، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس، كلشي مزيان، احوال على خير، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم كلها طيبة. اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. ان شاء الله غادي نحضروا مع بعضياتنا les pâtes في الفران ان شاء الله، les pâtes bolonaises بالكفيته. المهم انا غادي نستعمل هذا الشكل هذا، ها هو كيقولوا له الفيس ولا المجعبه، كل واحد شنو كيقول لها. عندي هنايا 400 غرام، عندي هنايا الفرماج، بقى لي غير هاد شوية ديال ال fromage râpé rouge ولا الفرماج احمر محكوك، بقات لي غير هاد شوية هذا. المهم حتى هو غادي نديرو، غادي نساعد بال fromage carré هو اللي عندي في الثلاجة، غادي نساعد به. ها هو عندي هنا شوية ديال ال maïs، غير بقى عندي هادشي كله بقى عندي في congélateur، قلت اللهم نستهلكو شي شوية ال maïs، شي شوية ديال champignons معلب. نتوما الفطر المعلب نتوما ديروا اللي بغيتو نتوما، الا ما عندكمش هادشي راه اختياري. انا عندي قلت غنليقو كما قلت لكم. عندي هنايا كفيته، ها هي مقومه ناضيه، واحد الكمية، شوفوا نتوما الكمية غتمشي على حسب les pâtes اللي درتو. عندي هنايا la crème fraîche ديال الطياب، عندي هنايا غادي نديرها بكلشي، غنديرها ب la sauce rouge و la sauce blanche en même temps. عندي هنا واحد الكمية تبارك الله كبيرة ديال المطيشه، وعندي هنا واحد البصله كبيرة هكا. هادشي ان شاء الله غيمشي كما قلت لكم في la sauce. التوابل عندي هنايا مليحة، البزار، الورق ديال الرند، عندي هنايا شوية ديال الزعفران ديال ضامه، عندي هنايا شوية ديال القزبر، عندي هنا شوية ديال العطريه ديال المروزيه، عندي هنا الثومه، وعندي هنايا التحميره. صافي البنات، المهم خليكم معايا ان شاء الله من الاول حتى الاخر ديال الفيديو. En même temps غادي نضيفوا ان شاء الله la sauce blanche ولا la sauce béchamel. ما غاديش نحضرها معكم لان غيجي الفيديو طويل بزاف، انا déjà حضرتها معكم pas mal de fois. المهم دخلوا للقناة وقلبوا عليها الا بغيتو تشوفوا الطريقة ديالي كيفاش كنحضرها. اول حاجة غادي نشدوا واحد الاناء فين غادي نطيبوا la sauce ديالنا. درت فيه هنايا شوية ديال الزيت هي الاولانية. دابا غادي نضيف هذيك الكمية ديال المطيشه. بالنسبة للمطيشه البنات، انا رانا درت هنايا تبارك الله كيلو ديال المطيشه، حيت انا ما نكذبش عليكم كتعجبني la sauce تكون كثيرة. غادي نضيفوا البصله، الكمية ديال البصله، ديك البصله كاملة ها هي كبيرة تبارك الله، وبصله حمراء زويونه. غادي نضيفوا التوابل كاملة اللي عندنا كاملة bien sûr دقه واحدة مع دوك الوريقات ديال الرند، غادي نديرهم هكا في الجنيب. غادي نحركوا هادشي ديالنا كله، هاد التوابل تبارك الله مع ديك البصيله ومع المطيشه ديالنا. صافي، وغادي نغطيو عليها وغادي نخليوها ان شاء الله طيب على خاطرها. راه دغيا دغيا كما كتعرفوا البصله والمطيشه راه دغيا دغيا كيطيبوا، ما كيديوش منا واحد الوقت طويل. المهم غادي تشوفوا معايا ان شاء الله الخثوريه ديالها كيفاش غادي تكون، باش ان شاء الله حيت انا غادي ندخلها ان شاء الله للفران، غادي نديرها gratinée في الفران. دابا غادي نردها وغادي ندوز ان شاء الله نحضر la sauce béchamel ديالي. انا نسيت ما نذكر لكمش المعدنوس، سمحوا لي البنات. ها هو المعدنوس كما كتشوفوها انا ضفتو، مع درك كنقول la sauce ناقصها شي حاجة مالها دايرة هكا. دابا صافي غادي نخلط هاد المعدنوس مع la sauce كما كتشوفوا تبارك الله راه طلعت فيها الغليه. دابا غادي نسد عليها وغادي نخليها طيب على خاطرها. منين تولي لنا la sauce ديالنا بحال هكا على هذا الشكل هذا، المهم ها نتوما باقي فيها شوية ديال الماء كما كنقولوا، غادي نضيفوا واحد الكمية ديال la sauce tomate. صافي، وغادي نخليوها ان شاء الله تغلى معاها واحد شوية. دابا من بعد ما صافي غلات لنا شي شوية بحال هكا، دابا غادي نضيفوا ديك الكمية ديال الكفته. الكفتة انا البنات ما كنفرتتهاش بحال هكذا، كندير لها على الطريقة غير بين يدي، طريفات صغيرة جدا بحال هكذا. صافي، وكنلوح غادي نكمل الكمية كاملة. من بعد ما لحنا ديك الكفيته كاملة، هانتوما الكفيته كتجي على هذا الشكل هذا، يعني ماشي كتجي مفرته، كتجي صغيرة وكتجي زويونه في الماكلة ديالها. دابا غادي نضيفو داك الشامبينيون شي شوية، هذا راه شوية كنت لايحاه في بلاستيكه في congélateur، وقلت غادي يبقى كيخسر ما غيلاقي حتى شي حاجة، اللهم نديرو لا هو ولا داك ال maïs، قلت اللهم نضيفو هنايا صافي باش ما يبقاش تمايا غير جالس زعما ما عنده سميتو، ما عنده لا شي لاق، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. دابا غادي نضيف ان شاء الله la sauce ديالي كامله، ولا la sauce plutôt، سمحوا لي، la crème. الله البنات، المهم قبل ما تضيفوا la crème ذوقوا ليا المليحه بعدا، شوفوا ليا المذاق ديال la sauce واش هي هذيك في الملحه، عاد نضيفوا la crème. شوفوا la crème شحال غزاله صراحه ديالي، كتعطيها واحد اللذة عاوتاني رائعه. وجربوا ليا هاد الطريقة ديال les sauces مخلطين بجوجهم وردوا عليا الخبر البنات. عرفتي غادي يجيو les pâtes ديالكم ألذ ما يكون، والله العظيم راه كيجيو رائعين. انا مولفه كندير، اما مرة كنديرها ب la sauce blanche، مرة كنديرها بهذا ب la sauce هذه ديال مطيشه rouge، mais دابا non، دابا قلت غادي نبقى نخلطهم لان déjà جربتهم جاو رائعين، وقلت صافي غيوليو عندي معتمدين ان شاء الله. دابا غنزولوا البنات الورقة ديال الرند بحال هكذا وغادي نطفيو عليها. دابا الحمد لله من بعد ما كلشي طاب لنا، les pâtes ديالنا جاو على هذا الشكل هذا. البنات الله يرضي عليكم، les pâtes ما ديروهمش، ما تطيبوهمش بزاف باش يبقاو لكم بحال هكذا، ما يتعجنوش en même temps يبقاو لكم هكا ما يتهرسوا لكمش، يعني نقصوا عليهم، عطيوهم الوقت الكافي، ما طيبوهمش بزاف وما تخليوهمش خضر. دابا غادي نديرو هذاك الخليط ديالنا كله، غادي نبداو نضيفوه بحال هكا بشوية بشويه، وغادي نخلطو كلشي. شفتوا la texture ديالو كيفاش دايرة بحال هكا، وغادي نخلطو كلشي. صافي ها نتوما خلطناها جات رائعه. شوفوا تبارك الله كي مقومه باينه، شوفوا كي عامرة ومقومه. البنات الله يرضي عليكم، الا بغيتوا الوصفات ديالكم تطلع بحال هكا بنينه وزوينه، قوموها، ما ديري لياش بصيله وحده وميطيشه ولا جوج بصيلات جوج ميطيشات وتبقاي تادا وتقولي لا راه ما جاتنيش بنينه. لا اختي راه ما جاتكش بنينه لان ما قومتيهاش، ما عطيتيهاش القوام اللي كتستحق. قوموا الحاجة ديالكم، عطيوها الكانه والخاطر باش le plat ديالكم يطلع لكم زوين. على بركة الله البيغكس ولا ال moule هو هذا. صافي غادي نصب هذاك سميتو داك les pâtes ديالي، شوفوا كي كيجيو رائعين. نديرو الطبقة الاولانية. دابا ان شاء الله باذن الله la sauce béchamel ولا la sauce blanche، شوفوا كي كتجي رائعة. ضروري غديروها بحال هكذا البنات جارية شي شويه، يعني غتزيدوا واحد الكمية ديال الحليب فيها وغادي تصبوها بحال هكا في الوسط. عرفتي كي كتجي كتزيدها واحد اللذة رائعة، والله البنات ما تشبعوا منها. غادي نضيفوا بحال هكذا النص هكا، والنص ان شاء الله باذن الله غادي نخليوها باش نصبوه على الوجه ديالها، وغادي ندخلوها تكراتينا. راني شعلت الفران دغيا البنات، هي واجدة. نكملوا النص الثاني، هانتوما داك النص الاول وهذا النص الثاني ديال les pâtes. نسرحوهم مزيان، ما نخليو حتى بلاصة. شوفوا تبارك الله البيغيكس عمر. ودابا bien sûr غادي نضيفو الطبقة الاخرى ديال la sauce béchamel. يا سلام البنات، ما نقول لكمش والله العظيم الحاجة راه ديما كنقول لكم انا الحاجة اللي كنديرها في الدار ديالي ومجربه راه كنشاركها معكم، كتجي رائعة، ديروها بتغماض العينين. دابا ان شاء الله نشدو هذا الفرماج هذا. المهم البنات انا سمحوا لي هذا الشيء اللي عندي دابا حاضر في البيت انا درتو، ما مشيتش باش ناخذ الفرماج صراحة الله ما كيخطانيش الفرماج الاحمر انا من الدار، ما مشيتش باش ناخذو، ماشي مشكل ان شاء الله دابا ناخذو لانني كنحتاجو بزاف. المهم اللي عندكم نتوما ديروه صافي، وهاد الشويه اللي بقى لي غادي نديرو من الفوق ان شاء الله باش يتكراتينا مزيان صافي، ونرجع معكم ان شاء الله باذن الله مع الشكل النهائي. شوفوا المقارونيه ديالنا ولا les pâtes ديالنا كيفاش خرجوا، شتي تكراتيناو مزيان. شوفوا تبارك الله حتى داك شوية ديال الفرماج في الحقيقة من الفوق جا زويون. ها هو شتي كيشد لنا هادشي، عرفتي gratiné وباينه بنينه ان شاء الله. غنقسم معكم ان شاء الله نوريكم الداخل ديالها كيفاش جا. ها كيفاش كتجي من الداخل، كتجي رائعة. شوفوا عامرة و gratinée من هنا ولده ما نقولكمش حتى تجربوها ان شاء الله وردوا عليا. بصحتكم وراحتكم مسبقا. كنقول لكم بالسلامة عليكم في فيديو لاحق باذن الله. شكرا لكم بزاف، شكرا على حسن المشاهدة، الى اللقاء، bye bye.